مديت لها بسيسه ولا طفله. هاتو تفهمني هذيك اللي كعبرتها لي مع ورد. تو فهموكم الحكاية كل الحكاية وما فيها. الطفلة ذيك كانت عزوز، جت دقت علي الباب، نعم مديت لها الصحفي بتاع البسيسه وهي ولا الطفل وكعبرتها لي مع ورد. واللي يحب يزيد يفهم الموضوع تبعونا لدار توتو. هاي معايا تبعونا سيد دار توتو. ايش انت واش حالك؟ ايش شلونك؟ ايش حل الباب يا سي ممدوح. امشي اطلق عليك غادي كاش كانت بطاطا. هي توتو فما؟ شكون هذا؟ ماك باش تخرج من هنا الا ما تقولش شنو صار بالضبط. اتكلم يا جن فينا نطلع عليك يا منحط. توتو شكون هذا؟ ولا ما نعرف. هذاك اللي خلي معاه الشباب. لا ما خنتكش معاه. خنتني. ما خنتكش معاه. اتكلم ينطق. خاتيني انا، فما شكون عطاني فلوس باش نكعبرها لك. من هو؟ سي عباس، ربي ينور الحق. الراجل هذاك يحب يكعبرها لي مع ورد، ربي ينور الحق. شفت يا لاله؟ لا ما خنتكش. اي شفت. لا ما نعملهاش العملية هذي. ارتحتي تو؟ ما ارتحتش، باش قام دخل في نسال بيتك. ماني قلت لك راهي مراة كبيرة ومكسوره ب 16. لا مراة كبيرة لا مراة صغيرة، ما عادش دخل حد. خليها تتفلق. تتفلق. خليها تتفلق. ايوا انت شقينا بالغير عليك. واش قلتي؟ تعرفني نغير عليك يا حفني وتعرف اللي انت بتاعي. راه بديتي تغير عليا؟ هاي يا اخي انت ما تغيرش عليا؟ نمر نمر غيرش. تناكل مردوم وما تاخذ بالغير عليك. هربتي. واش قلتي؟ تغير عليا؟ عبداه؟ يا رابطي. أكثر رابطي رعبتني في الدنيا. شكون هذوم؟ شكون يا جلفة انا نطلع عليك. هاي تحرك تفرج في فيلم رومانسي نجيب لك كوب كورن. هاي تحرك. اجا انت باش ناخذ معاك الاجراءات القانونية، انت استناني قدام كرهبتي. معناها انت مسيب دبي وجاي لهنا برا خويا تتفرج. اجي هنا انت حاجتي بيك. اجي استناني احكي معاك. انا نطلع عليك. ريتك شهزيت راه. ريتك شهزيت. ما تخافش ما نضربكش. تفرج حالك. هذا شبه الواد من كوت ديفوار هكا يا بهيمة. هذيا هاي تسرق في البنان. كان قلت لنا نعطيوك بنان، علاش تسرق في البنان؟ سرقت اخر يا مهبول، هذا مريض جملة هذا. اعطيهم له في عينيه هكا. شدك شد يا منحط اخلاقيا. سارق تسرق اخي. وقتاش هزيتهم هذوما الكل؟ تعال لها بيا هذي امي الحنينه. شم الريحة امي. فرج حكلوا بها حكلوا بها. لا متثقف السيد. هاي هاي بر هاي هاي اجي هنا. اجي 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 هون نعطيك تاع الكبوت هذا. ما عادش تسرق. باهي. ما عادش تسرق. قول ما عادش نسرق. ما عادش نسرق. ما عادش نسرق. سايبو خليني هكا. اغزر غادي، اغزر، قول له سامحني سي توفيق. هيا باهي، سامحني سي توفيق. هذا pour la route، انا نطلع عليك وعلى اخلاقك العظمة. مناظر هذه معناتها واحد باش يدخل. حفناوي. حفناوي. كهو هذا. برا ليلتك زينة حفناوي، برا. ليلتك سعيدة. مبهى عيونك يا تو. وردة ما عادش تقدر انت. يا شنو نعمل فيك؟ حفناوي فتاة برا. نخزر لها فتاة برا. دريجين برا. دريجين سال جو حفناوي، امشي حفناوي. شوي برا. ما صح وهالشل اخرج حفناوي. تو بات هني. حفناوي. اخرج حفناوي. هذه امي في الدار قدر حفناوي. حفناوي. لا طلع لي. هاي نعطيك. سشوار امي بيك. انت باش تبات لنا انت. حط هذوكم غادي واخرج راهو. سامحني يا توتو. اخرج. على رحمة الوالد. اخرج. ربي يفضلك وربي يخليك. خويا راك. ولا خير. برا كل برا نخرج نستنى فيك تاكل. Sympathique. ما قلتلكش صباح على خير. يخرج حفناوي. ها وقتاش هزهم الهم هذا؟ Sympathique.